حارس مرمى سيف الشرفي اللي في الدقيقة 79 يتصدى بطريقة استعراضية تبين جاهزيته في 3 مناسبات في نفس العملية قدام فهمي المعواني وعماد المنيوي، خلت الجماهير الحاضرة في رادس تصفق على حارس الافريقي. Très spectaculaire، trois fois على بعضهم، يعطيه الصحة. C'est le relâchement.